السلام عليكم، كي راكم؟ واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس على خير. حبيت نهضر على نقطتين ومهمتين. هي النقطة الأولى هي شفنا العالم كامل، العالم كامل كان اعتقالات نساء، رجال، أطفال، بنات، يعني اعتقال بشر، إلا في المغرب اعتقال المواشي. ربي ربي. أما المغرب حجز المواشي من مواطنين الذين يرغبون بالتضحية العيد. يعني المغرب ديكلارات في رمضان بلي إلغاء العيد، بصح معليش إلغاء العيد، بصح علاش اعتقالات في الكباش؟ علاش هما؟ خاطر ما قدروش يصدروا كباش، هما عندهم يصدروا كباش الحبس. شوفوا شوفوا الفيديو، ربي ربي واش صرا في 2025. دوك الكباش يقولوا الحمد لله الحمد لله ما نموتوش هاد السنة، بصح راهم يدخلوا في الحباس. النقطة الثانية، شوف قبل النقطة الثانية، يعني المغرب إلغاء عيد الأضحى ليس فقط للمواطنين المغاربة، كل الأجانب، حتى الأجانب، تونسي، جزائري، مصري، إفريقي، مسلمين، كاع ممنوع. حتى السفارات كاملة ممنوع تضحي، ممنوع تضحي. دوكا النقطة الثانية اللي هي شيب خاين. عرفتو شكون قصد؟ هذاك اللي قالك المغرب أحسن البلد، أحسن صحراء، أحسن البحر، أحسن الأرض، أحسن بدل الجنسية. وهذاك دوكا راحت له ريحة الجزائر، خاطر parce que ما قدرش يولي في الجزائر إلا بالصندوق. راحت له ريحة الجزائر، أو دوكا راحت له ريحة تاع العيد. والأمير أمير المؤمنين دوكا عنده غير هو.